مرحبا بكم مجددا في فيديو جديد من قهوتي. أنا زينب الشمري. اليوم الموضوع هو عن التوسع الكون بالنماذج الثلاثة لفريدمان، وأي من هاي النماذج الثلاثة هو الصحيح. أنت اليوم تقدر تتغلب على الجاذبية لفترة قصيرة. إذا شمرت هذا الحجر فأني دا أشتغل ضد الجاذبية، وقدرت أهزمها لفترة قصيرة من كان فوق، بس هي بعدين تتغلب على الجاذبية وترجع لي الحجر. كوننا أيضا بجاذبية جاي من كتلة المادة الكونية اللي هي المادة والطاقة الموجودة بكوننا، أيضا جاية من المادة المظلمة. فشون قدر الكون يقاوم هاي الجاذبية ويتمدد بتسارع؟ لأن الجاذبية تشتغل مثل بريك السيارة، المفروض تبطئ التسارع، بس احنا بدنا نشوف عكس هذا الشيء. هنا قالوا علماء أنه لابد من وجود طاقة مجهولة هائلة ومتزايدة تقاوم الجاذبية وتدفع باتجاه التوسع بالتسارع. هاي الطاقة سموها بالطاقة المظلمة. اللي اكتشف العلماء هنا غير مفاهيمنا للكون. اليوم راح أحكي عن نماذج فريدمان لتوسع الكون اللي تستند على النسبية العامة لأينشتاين. فأكو 3 طرق ممكن يتوسع بيها الكون، مثل ما تشوفون بالصورة. ممكن يتوسع بشكل كروي، أو مثل سرج حصان، أو مسطح. خلي أبسطها بالأمثلة. تخيل إنك تحاول تصعد درج متحرك اللي هو قاعد ينزل للأسفل. هنا الدرج يمثل الجاذبية، قاعد ينزل لجوا، ودي يشتغل عكسك، وأنت تمثل الكون وقاعد تشتغل ضد الجاذبية. شنو راح يصير هنا للكون؟ أكو 3 احتمالات. أولاً ممكن الدرج ينزلك للأسفل، يعني يتغلب عليك، أو أنت تتغلب على جهد الدرج لإنزالك وتركض بسرعة وتتغلب عليه وتوصل إلى ما لا نهاية بالصعود. أو إذا استمريت بمحاولة الصعود بسرعة ما في شوي راح تتباطأ، بس مو لدرجة إنه يتغلب عليك الدرج، يعني معدل جهدك للصعود يساوي معدل جهد الدرج لإنزالك. فهنا صرنا متساويين. خلينا نطبق هذا المفهوم لنماذج فريدمان ل3. النموذج الأول إن الكون موجب التقوس، يعني مثل سطح الطوبة أو الكرة. من يتمدد راح ينتهي بالمطاف إلى الانكماش بفعل الجاذبية، يعني التمدد مالته راح يوقف. مثل المثال الأول إنه الدرج يتغلب عليك وينزلك. النموذج الثاني إنه يكون سالب التقوس، يعني مثل سرج الحصان. فمن يتمدد فإن تمدده راح يستمر دون توقف، مثل المثال إنه أنت تركض بسرعة وتتغلب على الدرج إلى ما لا نهاية. النموذج الثالث إن الكون صفر التقوس أو مسطح. من يتمدد فمعدل تمدده راح يتباطأ متجها للصفر، بس ما يوصل للصفر أبدا، يعني هو راح يتباطأ بس ما يوقف عن التمدد بشكل كامل. هكذا كون طاقته الموجبة اللي توفرها المادة تساوي طاقته السالبة اللي توفرها الجاذبية، يعني فلذلك هو بالنص. يعني مثل ما مثال الدرج، لا هو متغلب عليك ولا أنت متغلب عليه، معدل تضادكم يساوي 0. السؤال هو أي من هاي النماذج ال3 هي صحيحة؟ بنهاية القرن العشرين وبداية القرن ال21 تم رصد إشعاع الخلفية الكوني ورسم خريطة دقيقة لانحرافات فيه بواسطة معدات متطورة محمولة على مناطيد وأقمار صناعية. هيك تمكن العلماء من إثبات أن الكون صفر التقوس، يعني النموذج الثالث، يعني ما بيتقوس، يعني مسطح. معناها بأنه طاقته الموجبة اللي جاية من المادة تساوي طاقته السالبة الجاية من الجاذبية. ومثل ما ذكرت سابقا، إذا عندنا مادة متمثلة بالمادة المظلمة والمادة المرئية فلازم أكو شيء يعكس الجاذبية للمادة. شنو هذا الشيء اللي قاعد يشتغل ضد المادة وما يخليها تنكمش على نفسها؟ هذا الشيء سموه بالطاقة المظلمة. هنا رجعوا العلماء لمعادلة أينشتاين للنسبية العامة. قالوا يمكن الثابت الكوني المرمز باللامدا عنده علاقة بالطاقة المظلمة. كثافة الثابت الكوني صغيرة كلش
وأيضا هي كلش دقيقة. فإذا زادت شوية أو نقصت شوية راح يتغير الكون من مسطح إلى مقوس. الثابت الكوني كلش دقيق، هذا يعني أنه تأثير الكمية الهائلة للطاقة المظلمة المتزايد حيخلي تمدد الكون يحدث بتسارع كبير يؤدي إلى تشتيت ونثر المادة بالفضاء، بحيث ما حيسمح إلى تشكل النجوم والكواكب والمجرات. أصلا ما حيكون أكو أي حياة بالكون، يعني مثل ما أنت تخلي شكر بالشاي، إذا أنت تعوفه الفترة فهذا الشكر ما راح يذوب وممكن يترسب ويتكتل، بس إذا تخوطه بسرعة فممكن بأنه يذوب بسرعة وتتناثر حبيبات الشكر بالشاي. هنا نفس الشيء اللي يصير إذا كان معدل التمدد والتوسع بشكل كبير جدا، ما حيخلي المادة تتشكل وإنما حيخليها تتناثر. فإذا كان الثابت الكوني مقداره الحالي حيكون هيك مناسب لظهور الحياة في الكون. هذا دليل على أن الكون مقنن حتى تظهر به الحياة، لأنه احتمالات الثابت الكوني كلش هواية، فما معقول أنه يصدف بدون قصد مسبق أن يكون الثابت الكوني بحسب المشاهدات الكونية أصغر بكثير من ما متوقع بالنظرية، وبالتالي يكون مناسب لتشكل المجرات والنجوم والكواكب وظهور الحياة. إلى الآن حكينا عن الأمور الكبيرة بالكون، يعني انفجار عظيم وكواكب ومجريات. أكو هواي أمور بعد لازم نعرفها، اللي هي شنو هي الطاقة المظلمة، شنو هي المادة المظلمة، من وين جايين وليش مظلمة، هل ميكانيك الكم حيساعدنا فهم شلون بدأ الكون، شنو الثقب الأسود. وهواي مواضيع حتشوفوها بتسلسل بهذه القناة. أنا زينب الشمري وأشوفكم الأسبوع الجاي.